كمان بيحطوا عليها اعلانات، دعاية واعلانات. ده قسم كده للراحة في بلكونة كده، ودي كده وقت الكافيتيريا. معرفش في هنا ايه. المهم ان تحيا مصر يا ولاد، يعني بصراحة اقل ذوقاء في مصر افخم 1000 مرة واقدم 1000 مرة، وفي حاجات تشوفها وفي حاجات تقيمها وفي حاجات تقدرها. فسبحان الله يعني. هو كده مشكلة الانسان ما بيعرفش كده. ولاد بصوا بيستعملوها كأدوات عرض، كأدوات إعلانات، شاشات معينة. هنا المكتبة بصوا عاملة ازاي.